مرحبا، كيفكم يا جماعة؟ عشان تكونوا كثير مناح. أنا اليوم رجعت لكم بفيديو جديد بعد غياب كتير طويل، ولا تنسوا اللايك والاشتراك، وإن شاء الله يعجبكم الفيديو. مشاهدة ممتعة. اليوم راح نتكلم عن سفينة الموت اللي راح ضحيتها 1070 شخص، الملقبة بعبارة الموت. السفينة كانت كبيرة جدا لدرجة أن الطابق السفلي كان مشحون ب 220 سيارة، وأما بالنسبة للطابق الأوسط واللي فوقه هو مكان تواجد المسافرين والطاقم والأشخاص الآخرين، وأما الطابق الأخير وهو سطح العبارة الصور الحقيقية بعد ما تم البحث عن السفينة. تبدأ قصتنا يوم قامت السفينة بالإبحار بشكل كتير طبيعي وعادي، إلا لما بلش الدخان يطلع من الأمام، تحديدا من النوافذ الصغيرة، بسبب انفجار غرفة المحرك السفينة، وانتشر اللهب بسرعة كتير كبيرة. وأكيد الدخان المنتشر والحرارة المنتشرة سبب الذعر للناس، مما جعلهم يتقدمون في مقدمة السفينة. القبطان واللي هو رئيس السفينة واللي يقودها حاول يهدي الناس، وقال أن الحريق تم السيطرة عليه باستخدام مياه البحر، لكن الأمر أصبح أسوأ، والناس بدأت تصرخ وتركض لما السفينة بلشت تميل للجهة اللي فيها بلش الحريق. الكل صار مذعور وخايف، اللي ينط من السفينة ولاقي حتفة وتأكل أسماك القرش، واللي احترق من النيران واللي غرق. طبعا من هاي الحادثة نجوا قلة القليل، يعني تقريبا ما نجوا ولا حدا من الناس. كتير كانوا يعرفون يسبحون بس ماتوا من شدة البرد، والبعض مات من أسماك القرش. طبعا الغريب بالقصة كلها أن القبطان كان يقدر يرجع لموقع الانطلاق اللي تبعد عنه بالكتير ساعتين، أو حتى يبلغ عن الحادثة اللي صارت للشرطة أو لأي حدا لحتى يجوا ينقذوهم، بس أصر أن يكمل الرحلة رغم كل شيء. وبعدما بدأت السفينة بالغرق والحريق يلتهم السفينة، شاهد أحد الركاب أن القبطان أول من غادر السفينة على متن قارب صغير وبعض من مساعديه.